السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية. التتمة ديال امتحان اللغة الفرنسية غنكملو على بركة الله. هنا في التمرين الموالي غنشوفو ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. ترانسفورم و ديسكور انديريكت. شفنا شنو هو لو ديسكور ديريكت. باش كنعرفو لو ديسكور ديريكت كنعرفوه باش بلي غيومي يعني المزدوجتين، هو باش كنعرفو لو ديسكور ديريكت. وكما قلنا كاين لو ديسكور ديريكت كنعرفوه بالمزدوجتين. شنو هما المكونات ديال هذا لو ديسكور ديريكت؟ كيكون مقسم، كاين جمله داخل المزدوجتين وكاين جمله خارج المزدوجتين. كاين لو فيرب انتروديكتور. شنو هو لو فيرب انتروديكتور؟ هو لو فيرب اللي كيدير الكلام، اللي كيدل على الكلام. بيان، غنشوفوا هنايا ترانسفورم ديسكور انديريكت. هنا طلبوا منكم باش تحولوا لو ديسكور انديريكت. بيان، دي جورناليست افيرم بين مزدوجتين: nous fournissons de grands efforts pour obtenir l'information exacte. D'accord? هنايا أول حاجة غنديروها غنمشيو لو فيرب انتروديكتور. فين هو هذا لو فيرب انتروديكتور اللي كيدل على الكلام؟ دي جورناليست افيرم. افيرم هو يصرحون، يعلنون، افيرماسيون. افيرم أو يؤكدون. افيرم هذا هو لو فيرب. واش هذا لو فيرب اش من لو طون مصرف؟ affirme ENT. affirme ENT. Des journalistes affirment. Le présent. يعني إلا عندي لو بريزون الزمان ما كيتغيرش، الزمان كيبقى كما هو. داكور؟ هادي بعدا مزيان، هضركم هادي راه سهلة، يعني ما كاينش تغيير ديال الزمان. ما غاديش نغيرو الزمان اللي كاين بين مزدوجتين، الزمان اللي كاين غيبقى كما هو، ولكن الفعل خصو يتغير نشوفو. ولكن الزمان غير الا عندك بريزون كيبقى بريزون، بارفي بارفي. داكور؟ ان بارفي ان بارفي، بليس كو بارفي، فيتور الى اخره. يعني هنايا الا عندك لو فيرب انتروديكتور و بريزون راه ما كيتغيرش الزمان. الا كان او باسي راه كنغيرو الزمان. هذا دابا راه ساهل. ترانسفورم ديسكور انديريكت. دي جورناليست افيرم نقطتين بين مزدوجتين: nous fournissons de grands efforts pour obtenir l'information exacte. هنايا قالوا لك بان الصحفيين يصرحون او يعترفون بانهم كيديروا دو غران زيفور، مجهودات جباره. علاش؟ بور اوبتونيغ لانفورماسيون اكزاكت، باش ياخذوا المعلومه الصحيحه، ما يكونش كذوب، يعني المعلومه اللي هي فري اكزاكت، يعني المعلومه الحقيقيه. داكوغ؟ الا بغينا نحولوها كنقولوا شكون اللي كيهضر هنايا؟ دي جورناليست. دي جورناليست لو فيرب introducteur دي جورناليست افيرم، كنحيد المزدوجتين والنقطتين وكندير كي كو ابوستروف. نو كنحولوه لإل حيت غنهضروا عليهم هما، حيت هما اللي كيهضروا. قال لك نحن لو فورنيسون دو، يعني نحن كنديروا، يعني حنايا كنديروا. الا غنهضر عليهم انايا غنقول دي جورناليست افيرم كيل، يعني نو ديال الجمع كيولي نو جمع كيولي إل افيك اس. كون كان عندي هنا جو انايا غنقول إل اللي ما فيهش اس. دي جورناليست افيرم كيل فيني. اتونسيون، افيرم هنايا نو فورنيسون، هنايا غنقول دي جورناليست افيرم كيل فورنيس او ان تي، كيل فورنيس دو غرانز ايفور بور اوبتونير لانفورماسيون اكزاكت. يعني الاخر ما غاديش يتبدل. داكوغ؟ غندوزو للتمرين الخامس: écrit correctement les adjectifs et indique s'ils sont épithètes ou attributs. هنا غادي تكتبوا لي لي جادجيكتيف كيما هما. داكوغ؟ يعني غادي دير لهم لاكور وتقول لي واش اتريبي ولا ايبيتيت. دو غران بين قوسين، غران افيك دي، اكسبير الخبراء، يعني دو غران افيك اس. داكوغ؟ حيت هنا كنهضروا على الخبراء، هنايا كنهضروا على دو غران. دو غران هنا عطاوني لادجيكتيف ما فيه والو. دو غران هنا كاين اكسبير، اكسبير فيه اس، خصني حتى انا ندير هنايا اس. دو غران سي اكسبير. déclare que les récoltes seront bons. كنقولوا لا ريكولت، لا ريكولت يعني فيمينا، بون دوزين او اس. ردوا البال، راه هاد لي جادجيكتيف راه درناهم، الا عقلتوا راه درنا هاد لي جادجيكتيف. يعني خصكم دابا تمشيو وتراجعوا داكشي دوك لي جادجيكتيف. انا حاولت ما امكن باش نعطيكم لي جادجيكتيف اللي هما متداوله كيتستعملوا. وهذا بون راه درناه، كونطون درناه. داكوغ؟ يعني هاد لي جادجيكتيف راه هما اللي غيتعطى لكم الاكثر تداولا او اكثر استعمالا. لي ريكولت سورون بون. علاش لا بون عطاونا بون؟ قال لك انت دابا صرفوا
dis-les l'accord. Les récoltes seront bonnes, 2NES, cette année. Nous sommes contents, contents avec S. Nous sommes, contents avec S, de cette merveilleuse rencontre. Rencontre, kangourou, la rencontre, yani merveilleuse rencontre. La rencontre merveilleuse, SE rencontre. D'abord, on va voir attribut la épithète. On a grands experts. واش مزيين يعني اش غيكون هذا attribut la épithète. Bien. Les récoltes seront bonnes. Les récoltes bonnes. واش مفرقين باش seront. شنو seront? C'est le verbe être. يعني هنايا attribut. هذا le verbe être مصرف للفيتور. Attribut. Nous sommes contents. هنايا نحن nous هنايا contents. Content باش نفرق. Sommes. C'est le verbe être كذلك au présent. هنا عندنا le verbe être. Nous sommes contents. Sommes le verbe être يعني attribut. Cette merveilleuse rencontre باش نزيد rencontre مع merveilleuse صحيح يعني épithète. داكوغ. ردوا البال واحد المشكل كيكون المشكل اللي هو ديما كنطيحوا فيه هو انه هما يعني كيعطيوك اتريبيو épithète. كيقولوا لك واش اتريبيو ولا épithète يعني كيكتبوا لك اتريبيو وكيكتبوا لك épithète يعني خاصك تنقلوا. كاين اللي كينقلوا خطا. كاين اللي كينقل اتريبيو كيدير غير واحد تي. épithète كاين اللي كيدير فيه دو تي هو فعلا فيه دو تي ولكن مفرقين وكيزيد داك اش épithète. وهذا هو الاشكال يعني ردوا البال الا جاب الله كتنقلوا شي حاجه هما اصلا عطاوكم عاونوكم وانتم كتخسروا راه ما كديروا والو. داكوغ. épithète الا كان الوصف الادجيكتيف مزي مع هذاك اللي كيوصف. اتريبيو الا كان مفرق بلو فيرب بحال être بحال paraître sembler demeurer devenir avoir هادشي شفنا كامل. ولكن ردوا البال بعض المرات لو فيرب كيتصرف لو طون بحال هنايا seront bonnes يعني ما غاديش يرد البال بان هذا سي لو فيرب être. Les récoltes seront bonnes. Les récoltes bonnes, les récoltes seront bonnes. يعني les récoltes مفرقين بلو فيرب être. D'accord. D'abord, en deuxième, la conjugaison. Les gens prendre. Le verbe prendre au futur simple. Les gens prendre. باش غنصرفوا هذا. Prendront. Les gens prendront. يعني les gens كنعوضوهم في il avec s. يعني إلا بغينا نصرفوا غنصرفوهم في il avec s. حيت الجمع. Les gens, الناس. Les gens, le verbe prendre, c'est un verbe du troisième groupe. C'est un verbe du troisième groupe. Les gens prendre. المهم انا ما كملتش الجمله ولكن اللي كيهمني هو لو فيرب prendront ار او ان تي هنا فيوتور سامبل ار او ماشي او ار او ان تي لو فيوتور لا تيرمينيزون ديالو هي ار ا اي ار ا اس ار ا ار او ان اس ار او زد ار او ان تي. Les gens prendront. Vous le verbe avoir raison l'imparfait هذا سهل. شو دابا ما درتوش هذا حيت شفناه في الساعات 7 في 8 في 9 في 5 و 6 يعني هذوك ديال الوصف ديال الا كنستعملوا بزاف لامبارفي في الوصف يعني لو فيرب افوار ان امبارفي فو ما عرفتش كيفاش vous aviez raison attention ماشي vous avez la représent كنزيدو غير واحد اي vous aviez raison vous aviez i u z la terminaison ديال l'imparfait. Le journaliste, le journaliste écrire un article, passé composé. Le journaliste, passé composé. Passé composé, c'est qu'on fait l'auxiliaire avoir ou la être. Le journaliste a, le verbe avoir, a écrit avec un T, a écrit un article. Le journaliste a écrit un article. Le verbe écrire au passé composé. Le journaliste a écrit, T à la fin, un article. Tu, le verbe connaître les règles, le présent. هذا شويه صعيب ماشي صعيب ولكن كيبغي التركيز. Tu connaître les règles. Tu connais. شتي شاف اللي راه يقول لك هذا واش لامبارفي هو ماشي لامبارفي هو سي لو فيرب هو سي tu connais في الاخر ديالو فيه اس ولكن راه ماشي لامبارفي كنقولوا connaissez. هذا connaît le verbe connaître. Tu connais les règles. AIS غيكون فيه في الاخر. Je connais AS, tu connais AS, il connaît AIT. ولكن هذا ماشي لامبارفي هذه. D'accord. Le présent, nous connaissons, vous connaissez,
ils connaissent. D'accord. في l'imparfait كنقولوا je connaissais. Je connaissais. بحال le verbe savoir. Le verbe savoir au présent. باش كنصرفوا le verbe savoir au présent. كنقولوا je sais. شوف كيفاش كيتكتب. Je sais. Le verbe كنقولوا je sais. Je sais. Je sais S A et S. ولكن اللي شافوها يقول لك واش l'imparfait. هو ماشي l'imparfait. L'imparfait هو je savais. بحال هنا نفس الشيء بالنسبه لو verbe connaître. Tu connaître. إلا بغيت نصرف tu le verbe connaître كنقول au présent. Tu connais les règles. Tu connais avec A I S. كنتمنى ان المهم بالنسبه نسيت لا برودكسيون ايكريت. لا برودكسيون غالبا غيعطيكم الترتيب ديال الجمل. داكوغ يعطيكم الترتيب ديال الجمل. انكم يعطيكم الجمل وديروا فيهم باراغراف. يعني كيقول لكم ديروا لي باراغراف يعني فقره. هما كيعطيكم الجمل نتوما كترتبهم يعني على حساب السياق ديال المعنى ولو سونس. يعني شويه ديال التركيز وان شاء الله الامور غدوز بخير وعلى خير. سمحوا لي مريت شويه. نتمنى انني وصلت لكم هذا التصحيح ديال الامتحان في افضل الظروف. كنت كنتمنى نديرو قبل ولكن مع الظروف ما سمحاش لي. ولكن الحمد لله على كل حال. كما القاعده ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين ديالي. تشتركوا في لاشين في القناه. تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو هاد لي فيديو دابا ديال المراجعه مع الاصدقاء ديالكم. ان شاء الله مع نهايه هذا الامتحان غنبدا في السنوات الاشهاديه ديال التعليم العتيق ان شاء الله. وغندير المستوى ديال السادس وغندير المستوى ديال الثالث اعدادي يعني التاسعه اعدادي ديال العتيق ان شاء الله. في انتظار ذلك كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.